كاملين كتسولوني على المستجدات ديال القنيه. اليوم غنبارطاج معكم كيفاش غننظف ليها ونقول لكم علاش انا كنربيها في القفوزه. اول حاجه حولت القفز من بلاصتو باش نبدا نشطب. جات الشطابه ديال الزموره وبديت كنشطب بها، ولكن الشطابه ديال الزموره بانت ما تفوكنيش مع هاد الوحله. جبت البالو وبديت تنكرت حقا 2 سيمانات ما مشطب ليها. ودابا نجو المرحله علاش انا كنربيها في القفوزه. اول حاجه كنتحكم ليها في النظام ديال الولاده. ثاني حاجه قنيه كتبقى نظيفه، والصراحه البوراس ديالها كيف الارض. كما عارفين قنيه دغيا كتجرب بسبب قله النظافه، ودابا بديت ننظف لها تحت القفز ضروري، والصراحه تماره. وشوف وجيب العز لك حز. هذه هي كانت النتيجه، اللهم بارك. شكرا لك حتى تفرجتي، نسى دير ليا فولو.